الشتا بدات كتصب اخواني الكرام، والعجاج، الشتا والعجاج، خاصنا اللي حاجة خاصها تدخل نتفقدوها دابا اخواني الكرام، بحال الشراجم المحلولين، بحال الزريب العريانين، بحال التبن راه مشى ليه عزيز ومحمد كي قادوه، راهم اخواني الكرام كي قادوا التبن لهيه. نشوفوا هاد النوادر هادو اخواني الكرام كي داير حالتهم. الشتا ديما دير بحسابها. هذا راه التبن راه غطيتو كي حطيتو غطيتو ما خليتوش معطل. هذا ثاني راه شوية ديال التبن باقي انا مغطي. هذا الفوراج حتى هو انا مغطي. هذا واحد التبن شي حاجة ديال التبن حتى هي انا مغطيها. الدجاج والدواجن تما راه كنظن الامور عندهم هانيه. النعيجات تما داخل الزريبه عندهم هانيه الامور، فالحمد لله. باقي لي غير هاد الشرايجم ديال النعاج، سبحان الله العظيم ضرب البراق ليه. باقي لي اخواني الكرام غير واحد الشرايجم ديال الغنم غادي نسدو ان شاء الله. دابا غادي نوري لكم، ها هو هذا اعزائي المتابعين غنسدوه دابا، حيت الشتا كتجي من هنا، كتجي غتدخل من داك الشرجم، فغادي نسدو ان شاء الله. هذا راه تسد وهذا غادي نسدو. كنضربو طليله نتفقدوا الامور كيفاش دايرة. يا الله يا الله. هاد البيب تا هو نسدوه ديال الكوري، بالحق تجي الشتا هذا ما داير والو، راه واخا كاينه شوية الشتا كاين الزمت. يا الله يا الله. بقات عندنا صحة شايه. فوالا ها الكوري من الفوق، الميكان راسية راسية الميكان. انتم شوفوا الماء، المشوا اخواني الكرام، الميكا شاده بلاصة، وما تعرف شي بلاصة تحل الميكا تنوض ولا شي حاجة. خاصك ديما تكون الشتا يكون البرد ضرب طله، نوض تفقد الوضعية كيفاش دايرة. هذا راه غادي نعاود ليه السقاف ديالو شي بالتراب، غادي نعاود ليه التراب النيت. كنت باغي ندير القصدير ولكن مازال الوقت عليه، غنعاود ندير ليه الترميم ديال التراب، والخدمة راه مازال خدامه فيه دابا، الاصلاحات مازال كاين شي عليها، فخير ان شاء الله.